السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ ça va عليكم؟ بزاف البنات دخلوا عندي الانستغرام قالوا لي ريحانة اعطينا الوصفة ديال الحبوب، البشرة فيها الحبوب، البشرة كلها عامرة حبوب. déjà انا درت واحد الفيديو ديال الحبوب، كان فيه شي حبوب هنا خرج فيا بزاف وباقي شوية cicatrices، وقلت ودرت ليهم فيديو قلت لهم زعما راه هاد الماسكات وهاد الشيء كيحيدوا الحبوب. قالوا لي زعما ورينا الطريقة ريحانه، ورينا الفيديو الطريقة كيفاش نعملوا نحافظوا على البشرة ديالنا وفي نفس الوقت ما يبقاش فيها الحبوب وما يبقاش ينوض كاع، يعني نحافظوا عليها يتنقى البشرة والحبوب ما يبقاش ينوض. دابا جبت لكم واحد الوصفة زوينة بزاف بزاف. اول حاجة قبل ما نوريكم الوصفة نظفي البشرة. البشرة اختي تنظف، نظفيها باي منظف عندك نظفيها به، يا الصابون حيدي غير الصابون ديال الريحة، ما ديريش ما مزيانش، كيخسر البشرة، يعني هو كينوض فيها الحبوب. اي غسول الوجه ديالك بحال هذا كيدير الرغوه، عرفتو كيديروا الرغوه، اي صابون ديريه، اي صابون. انا باقا ما غنديرش دابا هذا، باقا ما غنديروش، كينشف دغيا هو دابا شوية تشوفوه نشف. ولا شي صابون اخر، هذا اول حاجة تنظفي بها البشرة ديالك. كلشي كيعرف هادي، كلشي كيعرفها، يا هادي يا استعملي الخرقة، الخرقة ديال الحمام، الخرقة ديال الحمام غير بشوية الصابون هكا هكا بشوية. قلت لكم البنات ديري يا هادي يا ديري خريقه غسلي بها وجهك. في عوض ديري السكر، ديري السكر وكاع الناس كيعرفوا السكر وزيت العود اولا الزيت العادية، اي زيت عندك كيعرفوها كيقشروا بها الوجه. ما كانش عندك استعملي غير هذا. ما بغيتيش تضري البشرة ديالك مع السكر شوية كيهلك شوية البشرة، ولكن مزيان ديري هذه حتى هي راه فيها حبيبات حتى هي زوينة. ولا ما كانش عندك ديري هذه، هي فيها الصابون انا غنديرها، ديري هذه، انا غندير هذه وندير هذه ونوريكم الطريقة. الماسك اختي غتحتاجي ماسك، غتحتاجي واحد البيضة الصفر ديال البيض، غتحتاجي معلقه ديال نسكافيه صغيرة، ها هي معلقه ديال نسكافيه صغيرة، ومعلقة ديال النشا، النشا معلقه كبيرة، هذا معلقه صغيرة هذا معلقه كبيرة. الصفر ديال البيض كامل غديريه، غتخلطي الخليط مزيان، هو نخلطو قدامكم دابا، وغتخليه على جنب. وعاد غتنظفي البشرة ديالك. من بعد مني غتنظفي البشرة يكونوا المسام تحلوا، يكون القشور تحيد، يكون تنظفت البشرة، باش غتلبقي عليها الماسك. مني غديري عليها هذاك الماسك غتجبد، يعني غيخدم، غيدير المفعول ديالو، لان البشرة نقية. اما نتيا كديري بقبق بالماء وديري الماسكات شي على شي، كيبقى الحبوب لداخل في الجلدة ما كيخرجش، كيبقى مردد الحبوب مردد. هذه الطريقة ديال الحبوب اللي مردد لداخل البنات، كيطلع ما كيبقاش نهائيا، كيموت. دابا غنخلطوا الماسك مع بعضياتنا، وعاد غنغسلوا الوجه ديالنا، ياك اختي، نغسلوا الوجه ديالنا ننظفوا مزيان ونديروا. انت اختي بلاتي اختي نحيد هذا، ما تضحكيش عليا اختي، ما تضحكيش عليا اختي الا شفتي شي زغيبات. شفتي اختي، حيدي اختي هذا، خلي العضلات تبان، خلي العضلات اختي يبان. فهمتي اختي، خلي العضلات اختي يبانو مزيان اختي، فهمتي. دابا البنات انا déjà داخله الحمام دابا، بغيت ندوش ودرت واحد الوصفة لشعري، من بعد نوريها لكم. دابا حنا نوريو الوجه. دابا دخلوا عندي البنات، قلت لكم بزاف قالوا لي ضروري ريحانة ورينا الوجه، دابا غنوريكم الوجه. غنهرس اختي بيضة وغنلوحها في الحمام، من انا جي انا صغير في الحمام ياك اختي. هانتي اختي، هانتي اختي في القرقاره اختي خويا، شفتي تيبقى عندك غير الصفر فقط. دابا عاد زيدي، هانتوما دابا عاد زيدي حليها مزيان. هانتي اختي ها هي بقات غير الصفر اللي بقى، اللي بغينا اللي احتاجينا. نخويو الماء، هاد البيض غيولي لينا خامز الحمام. ايوا غنديروا ليه المعلقة ديال النشا اللي قلنا والقهوة، وما نديروهمش كاملين، نديرو غير شوية ونبقاو نخلطو. شوفي اختي نتمنى يبان لك هادشي. هانتوما البنات رجعت معكم، انا خلطت الخليط ديالي ها هو، جاني خفيف بزاف وزدتو النشا. شوف القهوة كيف عطات داك المنظر ديالها. القهوة حاولي تورقي عليها بالعاشق باش كتطلق، فهمتوا؟ صافي نخلي اختي داكشي خليط يترقد مع بعضياتو. شفتي؟ شفتي؟ صافي خلي هادشي يتخلط مع بعضياتو يترقد. ايوا دابا اختي نديرو هاد البيضة في هاد الناشا ديالنا، حيدو صافي سالينا منه، حيدوها حتى رميوها. دابا الغسيل ديال البشرة، دابا الغسيل اختي. هانتي اختي هانتوما البنات اشنو غنديرو، كيفاش غنظفوا البشرة. بنات ركزوا معايا مزيان، اي signal عندك خصوصا هاد ال signal هذا القديم ديري شوية هنا ياك اختي. دائما انا كنقول لكم غنصحكم بهذا الشيء. اي حبوب كيطلع كيف البلاصة الحبوب، هانتي اختي ياك اختي فركتيه مزيان، فركي مزيان. المية دافيه ماشي باردة، ماشي طايبه عاود. حاشاكم. دابا اختي ديري الصابون، صابون دوف عندي انا، نتوما اي صابون ديروا. اختي نظفي مزيان بشرتك اختي، غسلي الخريطة الماء سخون. ياك اختي ها يدي فيها الصابون، نخشيها الصابونه. شفتي اختي انا كنفوتش لك حتى اللقطة باش تشوفي. هانتي باقا ما بديتش، الفيديو وقف وعاودته. المنظف اللي قلنا ديال الموارد، الصابون باقي عندنا ياك في وجهنا، غنزيدوه المنظف. هانتي اختي نظفي البشرة مزيان وتولي تشعل لك الحبوب، ما يبقاش تحت الجلد نهائيا. ماشي من الحمام عاد ديري هاد الغسله، هاد الغسله ديريها كل نهار. الماسك. الماسك بلا ما ديريه كل نهار، ولكن الغسله ديريها كل نهار، عندك تنساي. كتحسي بوجهك يرتاح. عندي الريسيل حشاكم عملتي اختي المياه سخونة دابا شوية. الله حاولي المياه سخونة شوية تحلي المسام. يلا دابا شي اختي نحاولوا نشفوا شوية وجهنا، شوية نوركو عليها شوية. ودابا نجيبو الماسك الخارق، الماسك الواعر. كل مرة كندير لكم ماسك البنات حتى كنجربو عاد كنديرو لكم باش ديروا نتوما مطمئنين، نتوما بخير عليكم مرتاحين. شفتي اختي كي ولا طلق مع بعضياتو. نعاودو نخلطوه شوية وحنا نبداو نديرو بيد المعلقة ولا نديرو بيدينا اللي بغينا. نبداو مشى انتي اختي ديري كلشي. دائما كنقول لكم ديروا كلشي البنات. سمعتوا البنات، ديري كلشي اختي، كلشي ديري، كلشي ديري. ورجع الضو باش يبان لي الدريه تا ويلي. فهمتي هانتوما البنات، خليه تيكرم، ما نقولش لك ربع ساعة ولا اكثر ولا قل، المهم تحسي بيه بدا ينشف وغتحيديه، تقشريه وتحيديه وبالصحه والراحة. يلا ما تنساوش ال like على هذا الماسك. انا ندوش دابا بشوية وندوش يكرم ليا الماسك شوية، خصنيش نبقى نهضر. يلا bye bye، like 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 على هذا الماسك. يلا بسلامه عليكم.